السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم؟ اظن طبعا انا وحشتكم او انتوا وحشتوني، ايهما اقرب يعني. تمام. للي ما يعرفنيش، معاك مستر محمود مسعود، واللي يعرفني طبعا اكيد انت عارف ان انا مستر محمود مسعود. الاول مبدئيا طبعا احنا عارفين ان طول ما الازمنة مظبوطة اعرف ان شاء الله كل حاجه مظبوطه، يعني عشان بس انا هدخل في الموضوع على طول. تمام. طول ما الازمنه الموجوده عندك التنسس مظبوطه اعرف ان الازمنه او منهجك كله ماشي كويس. ليه بقى؟ لان سواء انت بتتكلم على الماضي البسيط او بتتكلم على الباست بيرفكت الماضي التام او البريزنت بيرفكت المضارع التام، معروف كل ده داخل في كل حاجه ممكن تتخيلها، داخل في كتابتك للباراجراف، داخل في كتابتك للمقال، داخل في كتابتك في القصه، داخل في كل حاجه. اذا خلينا نمشي على قاعده كويسه جدا، ان طول ما انت مظبط الازمنه ان شاء الله كل حاجه متظبطه معاك. خلينا نبدا على طول ونبدا. احنا اخدنا قبل كده، انا نزلت لك قبل كده شرح قاعده يوز 2، ونزلت لك قبل كده شرح الماضي البسيط، ونزلت لك برضو قبل كده شرح قاعده الصفات. النهارده هيكون معانا زمن مختلف وكلكم عارفينه، من اكتر الازمنه اللي بتكون موجوده كموضوع امتحان. نبدا كده نقول بسم الله ونصلي على اللي يشفع لنا، وما تنساش تضحك. نبدا بسم الله. طبعا انت عندك زمن الماضي التام، اتفقنا ولا لا؟ اللي هو الباست بيرفكت، صح ولا لا؟ الماضي التام مبدئيا زي ما احنا عارفين ان هو بيتكون من هاد بلس التصريف الثالث للفعل. ركز على التصريف الثالث للفعل لانه ضروري جدا، معلش مش تقليل منك او تقليل من اي طالب فاضل، ان الافعال الشاذه لو مش مظبوطه معاك انت هتتعب قوي، هتتعب قوي بجد لو انت ما انتش ظابط الافعال الشاذه. ونصيحه مني اعمل عليها تشيك اب سريع عشان تعرف انت بتشتغل ازاي. طيب نصلي على اللي يشفع لنا، ما تنساش تضحك برضو. احنا بنقول ان الماضي التام اللي موجود قدام حضرتك هاد وتصريف ثالث، صح ولا لا؟ ده التكوين اللي احنا كلنا عارفينه. طيب مفيش مشكله، زي مثلا المثال بتاع مثلا ان اي مثلا هاد وجاي اي هاد ستادد هارد، والمقصود بكلمه اي هاد ستادد هارد معناها ان انا ذاكرت بجد. مظبوط صح كده ولا لا؟ الكلام ده احنا قلناه بدل المره 1000 مره. يعني احنا قلنا ان الماضي التام اللي موجود عندك ده هاد وتصريف ثالث للفعل، هاد وتصريف ثالث يبقى هاد خلاص عرفنا القصه دي. لكن انا لازم ابقى فاهم كويس جدا وانا شغال برضو على الماضي التام ان انا شغال على اي. مثلا لما اجي اقول لك اي هاد اكار، صح كده؟ هتلاحظ ايه بقى؟ يعني ايه اللي انت هتلاحظه في انك انت تقول لي اي هاد كار؟ اي هاد كار معناها ان انا كان عندي عربيه. ما هو طبيعي انك انت ماشي بمبدا ان الماضي التام هاد وتصريف كام؟ هاد وتصريف ثالث. هو طبيعي ان انت ماشي بالمبدا ده؟ لا، انا عايزك تبقى واعي شويه. واعي ازاي؟ ان يا باشا انك لما تقول لي هاد بلس ان يكون معاها شيء موجود حاجه انت بتمتلكها او كذا، يبقى ده احنا بندخله في سكه اسمها او زمن اسمه زمن الباست سيمبل اللي احنا بنسميه ماضي بسيط. والكلام ده انا قلته لك في الماضي البسيط على فكره. تمام. يعني مثلا زي مثلا لما اجي اقول ان اي هاد مثلا اقار، او لما اجي اقول لك ان اي هاد مثلا اهاوس. اتفقنا؟ فاهمين اقصد ايه ولا لا؟ اقصد بكلامي ان مش كل حاجه تروح تقول لي اصل يا مستر محمود ماضي تام يعني هاد وتصريف ثالث. فاهم اقصد ايه؟ النقطه دي بتعصبني. يعني انا مش فاهم يعني ايعقل يعني حتى لو بتجيبها بالمنطق وبالبديهيات ان الماضي التام، ان طالب ثانويه عامه يجي يقول لك اصل الماضي التام بيتكون من هاد وتصريف ثالث. ايوه، ما انا عارف ان هو ماد وتصريف ثالث، وبعدين ايه يعني اللي هو هاد يعني وتصريف ثالث؟ ايه اللي وبعده؟ يعني ايه اللي جاي بعد كده؟ فاهم اقصد ايه ولا لا؟ خلاص خلصنا من حته هاد وتصريف ثالث. اخد بالي ان هاد لما تجيبها مع الشيء ده يا حبيب قلبي ملهوش ادنى علاقه بحاجه اسمها ماضي تام. ده هاد والشيء التصريف الثاني من فعل يمتلك، يعني امتلك. خلاص انتهينا منها. يبقى اي هاد كار يبقى انا امتلكت او كان عندي عربيه، كده ماضي بسيط. هنا لما تيجي تقول لي هاد ويكون معاها الشيء كده يبقى زمن الجمله اختلف. يعني كده نقدر نقول ان ده اسمه باست بيرفكت. وباست بيرفكت اللي هو مين بقى؟ اللي هو زمن الماضي التام. الله، يعني نقدر نتفق مع بعض ونقول ايه بقى؟ ونقول بمنتهى البساطه، بص يا حبيب كده مع بعض، ان هاد بلس ان يكون في شيء انت بتمتلكه معاها، غير لما تيجي تقول ان هاد ومعاها الشيء اللي موجود. في الحاله دي يصبح الزمن الاولاني باست يا باشا سيمبل ماضي بسيط، لكن الزمن الثاني هيكون باست بيرفكت اللي هو ماضي مين؟ ماضي تام. وصلت اللعبه ديت؟ عشان انت يعني تخيل مثلا، معلش كمثال بديهي ومثال يعني هسبق بيه شويه، ان انا اجي قايل كده، اجي قايل افتر، خد بالك من الكلام كده كويس، واجي قايل اي
واجي قايل مثلا انت مثلا حاطط لك هو مثلا ونقوله دينا اللي هو العشاء، حلو. فالطالب بتاع الثانويه معلش بص كم مره اقول لك ان الموضوع ملهوش علاقه بحته تقليل فيك او كذا، لكن دايما البني ادم الواعي او الفاهم او الطالب الواعي والفاهم عارف كويس جدا هو هيتصرف ازاي او هيتصرف على ايه. الطبيعي انك هتيجي تقول لي ان افتر هيجي بعدها ماضي تام، ماشي، خلينا بس ماشيين بالايه، بالمنطق، فاهم اقصد ايه ولا لا؟ فهو هنا حاطط لك في الاجابات مثلا هاد، وحاطط لك في اجابه ثانيه هاد. تلاقي ان 70% او 80% من الطلبه بيحصل معاهم دروب وهوب يا باشا يجي رايح واخد مين؟ هاد اللي موجود عندي. طب ليه يا ابني؟ ليه حاجه زي دي؟ خد بالك ان النقطه دي بتحصل نتيجه ان بيحصل فيه كونفيوجن، يعني الطالب مرتبك شويه، الطالب متضايق شويه، الطالب متخبل في امتحانه شويه. انا عايزك تبقى واعي وراسي وهادي. هنا في عندك شيء اهو مظبوط، وانت بتتكلم اصلا على زمن الماضي التام، يبقى يا حبيب قلبي كده هتحط لي هاد وانت مطمئن تماما. وصلت ولا لا؟ يبقى ده ملوش علاقه باي حاجه انا بشرحها في الماضي التام، انا بفهمك ازاي هتتكلم على تكوينه. هتروح تقول لي تكوينه بيتكون من هاد بلس التصريف الثالث للفعل. حلو، برافو، اكسلنت، انا عايز دي، تمام، كلنا عارفينها. هاد ستادد، هاد بلايد، هاد جان، هاد واتش تي في، اكسلنت. كل ده ما يشغلني، it doesn't matter for me، ده مش هيشغلني، ده ما يشغلنيش في حاجه. وصلت ولا لا؟ لكن انا اللي يشغلني بقى انك تبقى عارف النقاط اللي بيوقعك فيها. يعني انت هنا عندك هاد، اعرف ان هاد لما بيلص يعني بيجي بعدها انت بتتكلم على يعني في شيء انت بتمتلكه او امتلكته بمعنى اصح، يعني اعرف يا حبيب قلبي ده ان ده بمعنى امتلك او تناول او مش عارف كذا على حسب المعنى بقى، يبقى ده اسمه ماضي بسيط يا باشا. بس الموضوع والله العظيم مش صعب. انت هنا بقى لما تيجي تقول لي هاد بلس الشيء، في عندي شيء، فكلامك على الماضي التام الباست بيرفكت يبقى ده بيختلف اختلاف رهيب، يبقى على طول انا شغال على ان ده ماضي تام. طب نقول عليه الصلاه والسلام وما تنساش تضحك، يعني مش معقول هتصلي على اللي يشفع لك والاقي وشك مكشر كده، فاهم اقصد ايه؟ قول عليه الصلاه والسلام ونضحك تاني مع بعض. يبقى الماضي التام زي ما انت عارف ان الماضي التام ده عباره عن حدثين، صح ولا لا؟ يعني ايه الحدثين؟ الحدثين دول تموا في الماضي، هما الاثنين حصلوا في الماضي. ازاي؟ يعني انا اكلت وبعد كده انا اكلت، صليت وبعد كده ذاكرت. هم صليت تمت في الماضي وانتهت، وذاكرت تمت برضه في الماضي وانتهت، بس فيهم واحد تم قبل التاني، ان انا صليت الاول وبعد كده ذاكرت، او ان انت تقول ذاكرت وبعد كده اكلت. فهمت اقصد ايه ولا لا؟ يعني يا باشا الاتنين اصلا في الماضي، بس فيهم واحد بيتم قبل مين؟ قبل التاني، او بيحصل قبل التاني. خد بالك من دي كويس قوي. ده بالنسبه لمعنى كلمه الماضي التام. فالماضي التام تكوينه اللي هو الباست بيرفكت تاني هات تصريف ثالث للفعل، وتبقى واضح وفاهم بالله عليك. لما يكون في عندك شيء مثلا بتتكلم على بريكفاست مثلا فطار، بتتكلم على دينر، بتتكلم على قار، على حاجه انت بتمتلكها، خليك واعي. لو انت اتعاملت على هاد والشيء خلاص ده زمان ماضي بسيط. لكن لو انت بتتكلم على حاجه اسمها ماضي تام بقى، يبقى هاد بلس الشيء. اوعى تنسى النقطه دي عشان انا هفضل طول الشرح ااكد لك عليها تاني، عشان دي اكتر نقطه بيوقعك فيها. اتفقنا؟ او بنسميها بمعنى اصح مين؟ سهل ممتنع. تعالى بقى نقول عليه الصلاه والسلام، نبدا مع بعض. الكلمه الداله الاولانيه، اول حاجه انت عندك حاجه اسمها افتر، وعندك حاجة تانية اسمها as soon as. وصلت ولا لأ؟ طبعا لو تلاحظ ان دي من الكلمات مين؟ من الكلمات الدالة على زمن الماضي التام. بس انا هنصحك نصيحة، اتفقنا؟ هتحطها لي حلقة في ودانك وما تطلعهاش من عقلك ابدا. انت بتتعامل مع ماضي تام، فخد بالك ان الماضي التام اصل ما ينفعش ان انا اقول ماضي تام ازاي بالعقل كده. يعني انا علشان احط هنا في الجملة، انت هتيجي تقول لي افطر بمعنى بعد، واس سون اس بمجرد ان، يا سيدي على عيننا وعلى راسنا، كل الكلام اللي انت بتقوله ده انا عارفه، مش يعني فاهم، انا عايزك تبقى فاهم معايا وواعي. انت بتتكلم على افطر، بتتكلم على اس سون اس، لازم تبقى فاهم ان انا علشان اقول وانا بتكلم على باست بيرفكت اللي هو الماضي التام، وصلت؟ الناحية التانية لازم يكون في past simple، اتفقنا in another form بنسميها simple past، بس كده بمنتهى البساطة. اتفقنا ولا لأ؟ طب يا مستر محمود يا باشا بص أنا كلام واضح، أكتبها لك أنا بقى بأسلوب، بص كده، إن شرط استخدام الماضي التام
ايه بقى يا مستر محمود الشرط بتاعه؟ لازم وجود الماضي البسيط اتفقنا مع الروابط بتاعته علشان يا حبيب قلبي يتحقق لك المعنى اللي انت عايزه. فانت ما ينفعش تقول لي افتر از سون از ماضي تام ماضي تام بالعقل، لا انا ممكن اقول ماضي بسيط ماضي بسيط وهنشوف الكلام ده دلوقتي، لكن ما ينفعش تقول لي ماضي تام خالص. ماضي تام ماضي تام مستحيله. وصلت ولا لا؟ يبقى از سون از هنا بقى، وهنا عند افتر. الطلاب بتوع عارفين الحته دي كويس جدا. عارفينها ازاي؟ هقول لك دلوقتي. الطبيعي ان انا لو حطيتها في وسط الجمله افتر او از سون اتفقنا از، قول عليه الصلاه والسلام واضحك كده افرد وشك، هيكون قبلها الطبيعي اللي هو باست سيمبل اللي هو زمن ماضي بسيط، والناحيه الثانيه انت شغال على حاجه اسمها الباست بيرفكت. حلو كده. بس هو مستر محمود مسعود قال لي ايه؟ مستر محمود قال لي ان انا يا باشا ما انساش حاجه اسمها ان الماضي التام ما ينفعش احطه في الجمله الا بوجود الماضي البسيط مع الروابط بتاعته. اوعى دي تطلع من دماغك مهما كان ومهما حصل. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ عايزك تبقى فاهم مش تبقى حافظ. مش كل ما نيجي نسال طالب ثانويه عامه معلش يجي نقول له الماضي التام بيكون ايه؟ ما شاء الله لا بلا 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 بلا. ماضي تام يعني حدث صيف ثالث، ماضي تام يعني حدث اول حدث ثاني. تعالى طبق، ما يعرفش يطبق. فهمت المقصود ايه ولا لا؟ النقاط دي بتخلي الواحد فعلا بلاش الحته دي، بلاش تدخل في الجزئيه دي. كل ما تبقى فاهم اكتر كل ما كفاءتك تزيد. خد بالك. يبقى فهمت الحته دي كويس جدا كويس جدا. تعالى بقى بص على مثال يا حبيب قلبي. لما اجي اقول ان افتر مثلا واجي قايل ان هي هاد فيكسد اتفقنا ماي كار، يعني معناها ان بعد ما صلح العربيه، خد بالك، اجي قايل كده في تكمله الجمله I took I took it بس خلاص. يعني هو بعد ما صلح العربيه انا اخدتها. مثال تاني لما اجي اقول as soon as واجي قايل ان she had cooked، وصلت، واجي قايل مثلا نقوله dinner، واجي قايل بعد كده ان I ate it، انا اكلت مثلا او تناولت، ايهما اقرب. هنلاحظ هنا ايه؟ لا نلاحظ بقى مع بعض. فين الكلمه الداله after؟ لاحظ ان انت عندك هنا، بص شوف انا بحل ازاي او شوف انا بشرح ازاي. لاحظ ان انت عندك هنا في مين؟ في كاما. فلما يجيب لك رابط زي after او as soon as او before او by the time او etc على حسب الاستخدام الاداه اللي موجوده او الرابط الموجود، انا يا حبيب قلبي عينك فين؟ عينك على وجود الكاما. الكاما موجوده يبقى انا عيني رايحه على الجملتين. انت هنا عندك افتر، صح كده؟ مظبوط. موجود افتر بمعنى ايه؟ بمعنى بقى في كاما ولا مفيش كاما؟ ابص الناحيه الثانيه من الجمله الاول. لقيت هنا عندي في تك، وطبعا تك اللي موجوده عندك يعني مين؟ تصريف ثاني للفعل، يعني انت بتتكلم على ماضي بسيط. تمام، امنا بالله كده خلاص. فهمت اقصد ايه ولا لا؟ في الحاله دي تمام كده. يبقى انا هشتغل على مين؟ هشتغل على الماضي التام وانا مغمض عيني. اتفقنا ولا لا؟ هقول لك ليه دلوقتي. عندي الكلمه الداله as soon as، خد بالك بقى من الحته دي كويس قوي. as soon as انا جبت بعدها ماضي تام، بس هنا ما تنساش ان انت في عندك كاما. فهنا بصيت لقيت عندي هنا ان في تصريف تاني، يعني في ماضي بسيط، صح ولا لا؟ في الحاله دي يا حبيبي انت عندك هنا مين؟ هنا ماضي تام. خلاص كده اجابتك صحيحه. عارف ليه؟ عارف ليه انا باكد دايما على الحته دي؟ هقول لك. لان بص يا حبيب قلبي، لان في روابط عندك كتير. يعني رابط زمني مثلا انت بتتكلم على افتر، وبتتكلم على حاجه اسمها as soon as، وبتتكلم على حاجه اسمها before، بتتكلم على حاجه اسمها by the time، بتتكلم على حاجه اسمها when. انت فاهم اقصد ايه؟ بقى وصلت ولا لا؟ دول الروابط اللي انت شايفها قدامك ومستهزئ بيها دي من اعلى مواضع امتحان. هو مفيش امتحان ثانويه عامه اسمه ما يكونش فيه ازمنه. دي غير قابله للنقاش اصلا. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ فطبيعي ان انا عندي هنا في كاما. فطبيعي ان لما يكون عندي هنا present simple اللي هو مضارع بسيط، اتفقنا ولا لا؟ او يكون عندي حاجه اسمها present perfect، وpresent perfect يا باشا اللي انا بسميه لك مضارع تام. في الحاله دي انا بستخدم مثلا هناك فيوتشر، وليكن ان انا هاخد well بلس الفعل في صيغه المصدر. انت بتهزر؟ يعني مثلا هقول لك على مثال حلو قوي. يعني مثلا انا بقول لك على سبيل المثال افتر، حلو كده، ونيجي قايلين مثلا ان هي مثلا، ونيجي قايلين مثلا حطينا الجابز مثلا، انا هحط جابز هنا ليه؟ ونقوله مثلا هوم، خلاص كده في اي مشكله عند حد؟ ونيجي قايلين مثلا ان هي will help you، يعني بمعنى اصح ايه؟ لما يوصل هيساعدك.
فهنا انا حطيت في الاختيارات على سبيل المثال، وجينا قايلين على سبيل المثال مثلا arrived home، اتفقنا؟ رقم بي وجينا حاطين had arrived، قول عليه الصلاه والسلام وما تنساش تضحك. فرقم سي انا حطيت لك يا معالي الباشا مثلا arrives. اللي بيحصل من الطلبه او الطالب المتسرع مثلا، معلش بيتسرع في الاجابه، يعني كل ما السؤال كان سهل كل ما الاجابه كانت اسرع، دي نقطه خد بالك منها. هيجي رايح يا باشا باصص على حاجه اسمها after، فيجي يقول لي ان after كلمه من الكلمات الداله على الماضي التام. هو للاسف هو مش هيفكر الا من رحم ربي طبعا، مش هيفكر ان هو يبص الناحيه الثانيه من الجمله. الطالب الواعي هيبص على ايه؟ يقول لك لا ثواني، في كلمه داله. الطلاب بتوعي طلابنا عارفين الحته دي كويس قوي، ان يقول لك في كلمه داله، لا اقف في هنا كما انفذ الكلام، ابص على الناحيه الثانيه من الجمله. هوب يا باشا لقيت عندي مين؟ لقيت عندي فيوتشر يعني انا عندي مستقبل. طالما انا عندي زمن مستقبل يبقى الماضي البسيط عمله بيقع، وان الماضي التام عمله او وظيفته بتقع. تتفضل لي الاجابه الصحيحه ان انا استخدم arrives كده، وبمنتهى البساطه ابقى طالع من امتحاني مفيش نقطه زي ديت ان هي تغلطني او حاجه زي دي. لكن هنا لو بصينا في مثال تاني نقول عليه الصلاه والسلام، هنقول نفس المثال ان افتر مثلا، واجي قايل لك مثلا جابز اهو، اتفقنا؟ برضه حتى مفيش فايده فيا. واجي قايل هنا ايه يا باشا؟ هوم. واجي قايل بص كده ان هي هيلبد، ماشي مثلا مي او هيلبد يو، ايهما اقرب يعني، اتفقنا؟ طيب خلينا نفس المثال اللي فوق. خلاص كده اهو، تعالى بقى كده ما نكمل مع بعض. بص كده انا عندي هنا في افتر. يعني مثلا باباكي لما يجي يقول لك ايه، هو مش هو لما وصل البيت ساعدك، صح ولا لا؟ فهنا الطالب يبص بقى، انا حاطط لك في الاجابات مثلا هنا بقول لك تاخد arrived مثلا، اتفقنا ولا لا؟ رقم بي بنقوله had arrived مثلا اهو، في رقم سي بنقوله arrives اهو يا جميل، اتفقنا كده ولا لا؟ طيب نقول عليه الصلاه والسلام، هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان الكلمه الداله عندك افتر، الطالب الواعي في عندك هنا في كاما، هيجي باصص على طول ايه؟ هيعمل ايه يعني؟ عندك هنا يقول لك ماضي بسيط بس. خلاص بقى، طالما ماضي بسيط يبقى انا شغال على الاصل القاعده بتاعتي اللي هو هاد مين؟ هاد رايت. هو ده اللي انا بنبهك ليه وعايزك تاخد بالك منه. عشان كده نقدر نقول بقى براحتنا بمنتهى البساطه. بص يا حبيب قلبي كده مع بعض، افتر وعندك هنا يا باشا حاجه اسمها السون مين؟ السون از. كده الموضوع صعب؟ كده ان شاء الله في الصعوبه. هيجي بعده بص معايا باست بيرفكت، هيجي بعده ماضي تام، بس ليا شرط ان لازم الناحيه الثانيه يكون في باست سيمبل اللي هو ماضي مين؟ ماضي بسيط. وعشان انا خايف عليك هقول لك بمنتهى البساطه ان افتر، اتفقوا على فكره دي مع الروابط، بس انا هخليني ماشي معاك بايه؟ بحته التخصيص. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ انا عندي مثلا هنا افتر، وعندي يا حبيب قلبي حاجه اسمها السون از اهو بمنتهى البساطه. بص بقى اكتبها لك ايه؟ هيكون عندك ايه مثلا؟ بمنتهى البساطه اهو هيكون عندك مضارع بسيط او هيكون عندك مضارع تام. يبقى الناحيه الثانيه على طول انت عندك حاجه اسمها فيوتشر مستقبل، وليكن احنا هنستخدم مثلا ويل اللي هو المستقبل البسيط. فهمت المقصود ايه؟ يبقى انت كده اتعاملت على ايه؟ على القاعده، على اساس انك طالب فاهم ما انتش حافظ على الاطلاق. النقطه الثانيه اخد بالي من حته ايه بقى؟ من حته احنا دايما ماشيين دايما مع الروابط، على فكره مع الروابط بجزئيه ايه؟ ان في حاله، النقطه دي بقى ركز فيها معايا كويس قوي، ان احنا بنقول ان في حاله عدم وجود يا باشا فاعل، طول ما انا ما عنديش فاعل خاصه مع الروابط او بعض الروابط يبقى بنضع الفعل بلس الاي ان جي. مظبوط الكلام ده ولا لا؟ يعني انا ما عنديش فاعل في الجمله، خلاص انا طالما ما عنديش فاعل مش موجود في الجمله يبقى كده معنى الكلام ده ان الفعل المساعد اللي موجود عندي مش موجود، بمعنى الكلام ده ان انا احط الفعل مضاف له الايه؟ الاي ان جي. ابقى واعي بقى، ابقى واعي وادخل على نقطه ادفانسد. وباكد تاني وطلابي عارفين الحته دي كويس قوي، حته الادفانسد معناها موضوع امتحان، بس حته الادفانسد اللي انا بقولها لك معناها هي اكثر استخداما في الامتحان. يعني مش نقطه طلع يعني مثلا تقيله قوي توقعك مثلا او بره المنهج، مفيش الكلام ده. وصلت ولا لا؟ ادفانسد يعني من اكتر النقاط المهمه جدا يعني. تعالى بقى بص معايا دلوقتي. طبعا الطالب هيجي باصص ماسك كلمه افتر اللي هو الاداه بتاعت افتر يعني، وبعد كده عندنا مثلا اسون مين يا باشا؟ اسون از، ويقول لك يجي بعدهم الفعل متضاف له الاي ان جي، ويقول لك كده في حاله عدم وجود فاعل. اوعى تعمل كده، اوعى تتجرأ انك انت تقول لي حاجه زي بالشكل اللي انت شايفه ده.
هو استنى يا مستر محمود، ثواني بس. هو مش انت قلت لي ان في روابط مثلا في حاله عدم وجود الفاعل انا بحط الفعل مضاف له اي ان جي؟ في حاله عدم وجود الفاعل انا بحط الاي ان جي، لكن انت حضرتك ما تعمليش كده، ما تقوليش ان في حاله عدم وجود الفاعل هنا احط الاي ان جي، تتحط مع افتر يا اولاد، لكن اسون از ممنوع. اسون از بتلتزم بجمله كامله. بتهرج؟ لا ما بهرجش. اتفقنا ولا لا؟ يعني هنا معنى الكلام ده ايه؟ بص يا حبيب قلبي، ان افتر مثلا خد بالك من الحته دي كويس قوي، هيجي بعدها الفعل بلس الاي ان جي، والناحيه الثانيه طبعا كده عندك باست مين؟ باست سامبل. خليك واعي معايا شويه، ممكن نبقى واعيين حبتين 3 4 كده متفقين كده. الفعل اللي متضاف له الاي ان جي ده في حاله عدم وجود مين؟ وجود فاعل. وعشان انا بحبك اكتر وقول لي عليه الصلاه والسلام واضحك كده وانت بتقول عليه الصلاه والسلام، هدخل لك دخله ثانيه اللي هي ايه بقى؟ اقول لك كده خد بالك. اخد بالي من ايه؟ اخد بالي من ايه يا مستر محمود؟ اخد بالي ان افتر هي فقط من ياتي بعدها الاي ان جي يا حبيب قلبي في حاله عدم وجود فاعل في الجمله. يبقى ده بنسميها without subject. ما عنديش فاعل هحط الفعل مضاف له اي ان جي. كمل بقى معايا كده هنا بقى. لكن ايه يا مستر محمود؟ بتلتزم، معلش بقى خط النكش الفراغ ده يعني فاهم؟ يعني بص انت تاخد بالك من الصوت ومن الكلام، فاهم؟ انا احيانا ما بفهمش خط فمعلش يعني. لكن تلتزم از مين بقى؟ as soon as بمين يا باشا؟ بجمله كامله بس كده. يبقى اوعى تتجرأ انك انت تقول لي ان as soon as يجي بعدها اي ان جي. as soon as ما بيجيش بعدها اي ان جي. اتفقنا ولا لا؟ as soon as بتلتزم بجمله كامله. اتفقنا يا جميل كده؟ بجمله كامله. يعني ايه يا باشا؟ يعني انا ما ينفعش اجيب اقول as soon as watching، اقول as soon as he had watched. دي نقطه مفيش فيها كلام بقى تاني. اتفقنا ولا لا؟ يعني اقصد اقول لك ان after بص الحته الجميله بقى، واجي قايل watching مثلا تي في كده صح كده جملتي صحيحه. ليه؟ لان انا ما عنديش فاعل. يبقى بتساوي يا حبيب قلبي انك تقول لي افتر اللي احنا لسه قايلينها هي هاد واتش تي في. مش ده اللي احنا كنا قايلينه من شويه؟ ما هو ده الاصل اصلا. مين الاصل بتاعها؟ مظبوط ولا لا؟ بص بتساوي تيجي قايل لي as soon as بقى، وبعد كده ايه بقى اللي يحصل؟ جمله كامله. يبقى تقول لي هي هاد وتيجي قايل لي واتشت وتيجي قايل لي مين يا باشا؟ تي في. موضوع صعب؟ موضوع مش صعب ان شاء الله. يبقى شفت احنا قلنا ايه؟ بص ارجع كده تاني مع بعض. افتر as soon as ماضي تام ماضي بسيط، خلاص عرفنا. لكن اسمع الروابط زي افتر و as soon as و before مش before، اسمها before by ذا لسانك، خد بالك من لسانك ما بين سنانك. by the time يبقى before مش before وباي ذا تايم. اتفقنا؟ when الى اخره. when مش when after as soon as. وصلت الحته دي؟ مالهم دول الروابط دي كلها؟ هيجي يا باشا بعدها ايه؟ هيجي ايه اللي هيحصل بعدها؟ لو جه بعدها مضارع بسيط اللي هو present simple او present perfect tense او المضارع التام، يبقى الناحيه الثانيه لازم يكون عندك future. خد بالك من الحته دي كويس قوي. واوعى تيجي ايه احنا هنقع ولا ايه؟ وتيجي بعد كده خد بالك من حته زي دي كويس جدا عشان ما تقعش انت فيها. انا شكلي انا اللي هقع دلوقتي. خلاص؟ يبقى اخد بالي ان افتر هي بس اللي يجي بعدها اي ان جي في حاله عدم وجود فاعل، لكن تلتزم as soon as بجمله مين؟ بجمله كامله. عشان انت برضو حبيبي وانا بحبك جدا وخايف على مصلحتك. اتفقنا ولا لا؟ اخد بالي بقى ان انا عندي ان افتر، خد بالك من الحته الجميله قوي دي. افتر وانت بتشتغل عليها او مين او as soon as هيجي بعدها مين؟ احنا قلنا هيجي بعدها ماضي تام صح ولا لا؟ وبعد كده هيبقى جاي ماضي مين؟ ماضي بسيط. مظبوط ولا مش مظبوط؟ بص بقى اللي هيحصل. بتساوي انك تقول لي after بلس الفيرب بلس الاي ان جي. متفقين؟ وبعد كده ماضي بسيط. ايوه يا مستر محمود بس انت لسه قايل الكلام ده. يا اخي اصبر. بتساوي بقى انك تبدا الجمله بالفعل متضاف له الاي ان جي. شفت انا عملت معاك ايه؟ يبقى اذا يعني كاننا بنقوله ان الجمله اكتف معلوم يساويها اكتف معلوم يساويها برضو اكتف معلوم في الاي ان جي. فلما تكون الجمله مبدوءه باي ان جي محذوف الرابط والفاعل بتاعها،
اعرف ان الجمله معلومه. ازاي؟ طب قول لي عليه الصلاه والسلام. وطبعا الناحيه الثانيه برضو هيكون ماضي بسيط، صلى على اللي يشفع لك. هنا انا عندي مثلا ايه؟ انا عندي مثلا هنقول انا عندي يا باشا كده افتر، ادي افتر اللي موجوده قدامك اهي، واقول افتر هي واجي قايل هاد، ونقوله مثلا studied hard، يعني بعد ما هو ذاكر جد مثلا فجاء قال كده ان هي واتشد ايه؟ هي واتشد تي في، انه اتفرج على التلفزيون. ماشي يا سيدي. على فكره واتشت not watched he watched. اتفقنا؟ اضحك بقى، قول عليه الصلاه والسلام. after he had studied hard بص hard watched وصلت؟ طب خلينا كمان مع بعض. فنيجي نقول بقى ان after he had studied hard هي جاي نكمل بقى he watched TV بتساوي انك تقول لي after studying، اتفقنا كده؟ hard يا حبيب قلبي كده اهو، وتيجي مكمل he watched مين؟ he watched TV. كده انا حطيت الفعل متضاف لمين بقى؟ المفروض انت تجاوب بقى معايا. انا حطيت الفعل متضاف لاي ان جي ليه؟ عشان انا ما عنديش مين؟ ما عنديش فاعل. قضي الامر، انت هنا ما عندكش فاعل، حط الفعل متضاف له ان جي وانت مغمض عينك. بتساوي، اسمع الحته دي بقى، اسمع الحته دي كويس قوي، studying. اتفقنا ولا لا؟ هارد مثلا، وخلينا نقوله مثلا studying hard واجي قايل مثلا my lessons او تكملتها، يعني مثلا تكمله الجمله. شفت انا عملت ايه؟ واجي مكمل بقى بقيه الجمله، مثلا اقول ان I watched، اتفقنا؟ تي في. وصلت ولا لا؟ فهنا بصينا، خلينا نقوله بقى الفاعل شبه بعضه، متفقين. وصلت؟ ونشيل الماي ونخليها عندنا بهاز، متفقين، ونحط هي عشان يبقى الفاعل كله في الجمل متشابه مع بعض. الا انت اخدت بالك منه؟ اخدت بالي ان افتر انا جبت بعدها ماضي تام اهو، ادي هاد ستادي، وخد بالك عشان في فاعل. بص الحته دي كويس قوي. الناحيه الثانيه لقيت ماضي بسيط، ما خلصنا من الموضوع ده وعرفناه. القامه موجوده، حلوه قوي. انا هنا ما عنديش فاعل، كده ما فيش فاعل، يبقى حطيت الفعل متضاف له مين؟ الاي ان جي. الناحيه الثانيه ماضي بسيط، بتساوي انك تبدا لي بمين؟ بالاي ان جي. مش فاهمين؟ مثال كمان، لما اجي اقول لك ايه مثلا؟ ان افتر، اتفقنا؟ واجي قايل ان شي كوكد فود. وصلت؟ اتفقنا؟ لا اظبطوا بقى معايا شويه. شي كوكد مين؟ شي كوكد فود. خلينا نكمل بقيه الجمله مثلا، انت عارف الكلام. بتساوي حط اس سون اس كامله، لو انت عايز تكمل باس سون اس، يعني كمل باس سون اس بتساوي كذا. لكن خلينا نقوله بقى ان افتر ما عنديش فاعل. طب استنى يا مستر محمود، طب انت مش ملاحظ غلطه وانت بتذاكر؟ يعني انت ماشي معايا كده عادي انك تقول افتر شي كوكد وتكمل عادي؟ لا. فين يا مستر محمود؟ ناقصني ان انا احط مين؟ ناقصني ان انا احط يا حبيبي هنا عندك مين؟ هاد. ما تنساهاش عشان التصريف الثالث يبقى ماضي مين؟ ماضي تام. فوق لنفسك وارجع لها تاني. نرجع بقى لموضوعنا. يبقى بتساوي ايه بقى؟ افتر واجي قايل يا مستر محمود هاد كوكد فود. لا يا باشا، هاد كوكد فود، برافو عليك، بس انت كده راضي عن نفسك؟ يعني اللي انت بتعمله كده صح؟ يعني انت بتذاكر مش المفروض بقى تقول لي لا استنى استاب يا مستر محمود؟ استاب على ايه بقى؟ استاب على ايه؟ انت بتقول لي افتر صح؟ معلش انت حطيت هاد بناء على ايه؟ هو انت عندك في فاعل عشان تحط لي هاد؟ صح ولا لا؟ يبقى كده ما ينفعش ان انا احط مين؟ هاد، ولا ينفع احط مين؟ كوكد. يبقى المفروض ان انا اقول ايه؟ افتر كوكينج واجي مكمل بقى فود. اتفقنا ولا لا؟ بتساوي اجي قايل مين بقى؟ حط الفاعل مضاف له اللي هو الفعل مضاف له اي ان جي، خليه فاعل عندك، يبقى كوكينج فود، واجي مكمل بقيه الجمله اللي هو بنسميها بمعنى اصح ذا ريست، اللي هو بقيت مين؟ اللي هو بقيت يا باشا بقيه الجمله. تمام كده؟ فما توقعش نفسك في نقطه زي دي. وصلت ولا لا؟ يعني بنرجع تاني ونقول سريعا تاني. بص بسرعه. يبقى افتر اس سون از ماضي تام ماضي بسيط، افتر فعل مضاف له اي ان جي ماضي بسيط، هتحط الفعل مضاف له اي ان جي عادي. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اخد بالي من الحته دي بالله عليك، اوعى تقع. مفيش حاجه اسمها افتر واجي مكمل هاد كوكد، مفيش الكلام ده. وصلت الحته دي؟ تمام؟ كمل معايا. طيب نقول عليه الصلاه والسلام ونضحك كده ونركز مع بعض. بص يا حبيب قلبي، كلمات الداله، معلش احنا هنا انا عندي كلمه داله، عندي طبعا بفور، وعندي حاجه اسمها باي ذا تايم. صح ولا مش صح يا جميل؟ انا عندي بفور، عندي مين؟ بفور، وعندي مين؟ وعندي باي ذا تايم. كده في مشكله؟ ان شاء الله مفيش مشكله. من الكلمات الداله على الماضي الايه؟ التام. بس تقول لي نفسك كده وانت بتذاكر، من الكلمات الداله على الماضي التام بشرط وجود ماضي بسيط.
خلص الكلام على كده. طيب هيجي بعدها ماضي بسيط. ماضي بسيط يا مثلا يجي، هقول لك بالتفصيل بس خليك معايا. فهنا بيفور باي ذا تايم بلس. هنا بقى اكمل بقى بقيه الجمله، خلينا نقول بلس الاول. هنيجي قايلين باست بيرفكت. يعني ايه باست بيرفكت؟ يعني هيجي بعدها ماضي تام. غلط، اوعى تقول كده. اوعى تقول لي ان بيفور باي ذا تايم يجي بعدها ماضي تام. انت اتعلمت خلاص. افتر as soon as ماضي تام، الناحيه الثانيه ماضي بسيط. بيفور باي ذا تايم لازم استبدل مين؟ باست بيرفكت ده اشيله كده واحط مكانه مين يا حبيب؟ احط مكانه حاجه اسمها باست سيمبل اللي احنا بنسميها ماضي بسيط. والناحيه الثانيه باست بيرفكت ماضي تام. ما هو يا جماعه برضو عشان خاطر المعنى، صح ولا لا؟ احنا قلنا ان الماضي التام هو اللي بيحصل قبل الماضي البسيط، فانا بقول لك قبل ما يعمل كذا يبقى كذا. فهمت المقصود ايه؟ طيب لو حطيتهم في وسط الجمله يبقى بيفور او باي وتيجي قايل هنا ذا تايم، هيكون قبلها ايه يا حبيب قلبي بقى؟ هيكون قبلها يا باشا حاجه اسمها باست بيرفكت. باست بيرفكت يعني هيكون قبلها ماضي تام، صح ولا لا؟ اظن اتعلمنا. والماضي التام حدث ايه؟ حدث اول. وبعد كده هتيجي جايب لي باست سيمبل اهو اللي هو ماضي مين يا باشا؟ ماضي بسيط. حلو كده الموضوع فيه صعوبه؟ ان شاء الله ما فيش صعوبه، بس قول عليه الصلاه والسلام وما تنساش تضحك وتفرد وشك كده معايا. صلى على اللي يشفع لك. طيب تعالى ما نكمله بقى، نكملها مع بعض. ما تنساش ان بيفور هيجي بعدها الفعل مضاف اليه الاي ان جي في حاله عدم وجود مين؟ ها عرفت؟ حاله عدم وجود فاعل. والناحيه الثانيه لا، ما الناحيه الثانيه هتكون باست بيرفكت زي ما انت عارف. وهنا كالعاده بقى هكتبها لك انا. هنا ايه بقى؟ خد بالك. اخد بالي من ايه؟ بص يا حبيب قلبي، خد بالك. قول عليه الصلاه والسلام. اضحك، افرد وشك، ركز معايا. خد بالك من حته ايه؟ ان بيفور كلام واضح، هي فقط من ياتي بعدها الاي ان جي في حاله عدم وجود سبجكت. انت يا باشا ما عندكش فاعل، ما عنديش فاعل، هحط الفاعل مضاف له اي ان جي. وصلت ولا لا؟ ده بالنسبه لبيفور. لكن ايه بقى؟ بتلتزم باي ذا تايم. شوف انا كلام واضح ازاي؟ بتلتزم مين؟ باي ذا تايم. بتلتزم بايه؟ بجمله كامله خلاص ثابته معاها. اتفقنا ولا لا؟ طيب نقول عليه الصلاه والسلام تاني. دي بقى يعني التفصيله اللي انا عايز اقولها لك. يبقى القاعده الاولانيه، القاعده الثانيه، القاعده الثالثه. تعال ما ناخد مثال. لما اجي اقول لك ايه؟ بيفور واجي قايل مثلا، طب هقول لك طب ما تيجي ندخلها في اللي احنا شرحناه في اول حصه خالص او في اول محاضره يعني. بيفور واجي قايل هي واتشت، اتفقنا تي في قبل ما يتفرج على التلفزيون. استنى بقى اما نشوف بقى. اقول ان هي هاد دينر كده، يعني اقول هي هاد دينر ولا هاد دينر؟ لا انا سامعك اكيد، يعني انك انت تيجي تقول لي انا يا مستر محمود. لا يا حبيب قلبي استنى، ده انت يا مستر محمود قلت لي شيء، وبيفور عايزه بعدها ماضي بسيط وعايزه الناحيه الثانيه ماضي تام. وكده انا هسمع كلام حضرتك بقى. هسمع كلام حضرتك في ايه؟ ان طالما ادي ماضي بسيط، ادي عندي ماضي بسيط، يبقى الناحيه الثانيه ماضي تام، يبقى اجي حاطط هنا هاد. بالله عليك يا اخي اوعى تنساها. اتفقنا ولا لا؟ انا عارف ان انت شاطر وان انت طالب متميز ومجتهد. شد حيلك وما تخافش من اي حاجه لاي سبب، ربنا يقدم اللي في الخير لكل واحد. اتفقنا؟ هنا في بيفور، فبقول ان هو قبل ما يتفرج على التلفزيون هو اتعشى. ماشي يا سيدي متشكرين خلاص كده. طب بتساوي ايه بقى؟ ممكن تساويها باي ذا تايم. طبعا. قال لا، هتيجي قايل هنا باي ذا تايم اهو يا حبيب قلبي، وتيجي منزل الجمله زي ما هي. اقول ان هي واتش تي في عادي خالص ولا لا؟ فهو بقول يعني فاهم اقصد باي ذا تايم. باي ذا تايم بيجي بعدها ايه؟ بيجي بقى يا باشا خليك واعي، في قمع طول ما في ماضي تام، طول ما في ماضي بسيط. يا ابني ليه بتتعب نفسك؟ انا عندي ما ينفعش ان انا اقول 2 ماضي تام ورا بعض. اقول 2 ماضي تام ورا بعض ازاي؟ فهمت اقصد ايه ولا لا؟ فاجي قايل باي ذا تايم هي واتش تي في واجي مكمل بقيه الجمله بقى. اقول لي مثلا ان هي هاد مثلا ونيجي قايلين دينا. اتفقنا كده ولا لا؟ بمنتهى البساطه. بتساوي بقى هقول بيفور. انا عايز اسالك بقى، طب هو ينفع ان باي ذا تايم يجي بعدها اي ان جي؟ لا يا مستر محمود. يبقى اس تلتزم بجمله كامله ماضي تام ماضي بسيط، وباي ذا تايم تلتزم بجمله كامله ماضي بسيط ماضي تام، بمنتهى اللطافه وبمنتهى الجمال كده وانت بتذاكر. يبقى هنا بتقول بيفور وتيجي مكمل بقى باي ذا تايم. هتيجي قايل بيفور ايه بقى؟ بيفور وتيجي قايل كده
واتشنج مين يا حبيب قلبي؟ تي في. وتيجي قايل ان هي هاد بمنتهى البساطه. اتفقنا ولا لا؟ انا سامعك، انا سامعك. انت عايز تقول بتساوي الفعل مضاف له في حاله عدم وجود فاعل، فخد بالك كويس قوي انت بتتكلم ايه. بص احنا عايزك تعود نفسك ان ان طالما ما عنديش، اتفقنا، subject، انا ما عنديش يا باشا مين؟ ما عنديش فاعل، يبقى لازم الاي ان جي، خصوصا وانت بتتكلم مع مين؟ مع روابط زمنيه محدده لازمنه، لازم اخد بالي منها كويس قوي. طيب نقول عليه الصلاه والسلام. بص بقى هنرجع مع بعض او هنلعب مع بعض كده لعبه بسيطه. ايه اللعبه البسيطه؟ نصغر دي شويه او ننزلها كده. ايوه بص بقى يا سيدي، احنا قلنا ايه يا حبيب قلبي؟ قول عليه الصلاه والسلام، بس ما تنساش انك تضحك في باي ذا تايم. صعبه كده الموضوع او لذيذه صح؟ انا قلت لك ايه اللي هيحصل بعدها؟ هيجي بعدها باست سامبل، هيجي بعدها ماضي بسيط، والناحيه الثانيه هيكون عندك باست بيرفكت، هيكون عندك ماضي تام. بذمتك مش حصل مننا الكلام ده؟ حصل يا مستر محمود. بس انت ما اخدتش بالك من نقطه مهمه قوي، ان انت عندك هنا مين؟ ذا تايم، صح ولا لا؟ ففي الحاله دي انا ممكن استبدل باي، يعني احط باي بلس ان انا اجي جايب بعدها باست سامبل. اوبا يا باشا، احنا دخلنا على نقطة ادفانسد تقيلة قوي ومهمة وسهلة جدا على فكرة والله. وكلمة ادفانسد يعني موضع امتحان تقيل لازم انا اخد بالي منه. متفقين ولا لا؟ اصل يقول لك نقاط ادفانسد نقاط عاليه جدا، هي نقاط عاليه جدا على فكره. يعني انا مش محتاج ان انا اسمع ان انت تيجي تقول لي اصل النقطه الادفانسد دي يا مستر محمود نقطه ايه؟ هي تقيله فعلا على فكره. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ يعني فاهم اقصد ايه؟ يا مستر محمود هتيجي تقول لي مستر ادفانسد زي ما هم بيقولوا مثلا، ما هي نقطه ادفانسد اصلا يعني. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ وادفانسد يعني مستوى طالب متميز. انت يعني انت رافض يعني انك انت تقول مستوى طالب متميز؟ يعني انت رافض نفسك انك انت تبقى طالب متميز ولا لا؟ لازم تبقى مبسوط كده وفرحان كده لما اجي اقول لك نقطه ادفانسد، يعني الطلبه المتميزه، الطلبه المجتهده، لازم تكون واحد منهم يعني. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ وطالما بتسمع مستر محمود فانت اكيد يعني لازم تبقى واحد منهم. المهم ما علينا، ما تضحكش يعني، فخليك معايا ان باي هنا ماضي بسيط، فانت لازم تيجي حاطط حاجه اسمها باست بيرفكت الناحيه الثانيه. بتهزر؟ لا ما بهزرش. قول عليه الصلاه والسلام، قول عليه الصلاه والسلام. شوف ما بيصليش على النبي ازاي؟ ما بيصليش على النبي خالص خالص، عمال بيسمع كده خلاص وشفايفه ساكتين، مفيش فايده فيه، مش عارف انت جاي منين او طالع منين يعني. هنا انت عندك في باي صح؟ بص اللي هيحصل يا حبيب قلبي بقى، باي وتيجي حاطط يسترداي، تلاقي الطالب يا جدع انت عارف ما تعرفش يعني، سبحان الله يعني، تلاقي الطالب رايح يبص على ايه؟ رايح يبص على مين؟ على يسترداي، راح يبص له على دي. يا جدع خد بالك ان في باي مع ماضي بسيط، الناحيه الثانيه كلها ماضي تام، يبقى باي يسترداي كاما، واجي مكمل بقى اقول ان هي هاد، واجي مكمل بقى واجي قايل finished، واجي قايل his مين؟ his were. شوف الموضوع بسيط جدا ازاي، شوف الموضوع سهل جدا ازاي. وصلت ولا لا؟ سهل والله. يبقى باي yesterday نفس الكلام، باي last week. اتفقنا ولا لا؟ اهو وصلت ولا لا؟ انا عندي هنا بلاش نقول بعض، هنا انت عندك ماضي بسيط، في هنا عندك باي ولا مفيش باي؟ خلاص تمام. في الحاله دي تيجي قايل ايه بقى؟ ان هي هاد، وتيجي قايل ريتشارد. اتفقنا؟ ذا ايربورت، هنا عندك خد بالك من الحرف المتحرك زي، وزي زي كلمه زي انترنت. اتفقنا ولا لا؟ وهكذا. في حاله زي دي هتيجي تبص تلاقي عندك هنا في مين؟ في باي مع ماضي بسيط. خلاص يبقى الناحيه الثانيه هيكون عندك ماضي ايه؟ ماضي تام. بمنتهى البساطه بمنتهى الجمال، الموضوع مش محتاج منك اي صعوبه. ندخل على جزء في حاجه واقفه معاك، عيد تاني. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ عيد تاني، عيد الشرح تاني وخد بالك. يبقى باي ذا تايم ماضي بسيط ماضي تام، ماضي بسيط حدث تاني، ماضي تام حدث اول. اخد بالي ان انا عندي باي مع ماضي بسيط، يبقى الناحيه الثانيه ماضي مين؟ ماضي تام. a period of time طبعا مده زمنيه، والبيريود اوف تايم دي بتدل على مين اصلا؟ على الماضي البسيط زي yesterday او last week. دي نقطه مهمه جدا كنقطه ادفانسد عاليه قوي، اخد بالي منها وابقى واعي قوي كويس جدا ليها برضو. اللي هي ايه بقى؟ احنا اتفقنا مع بعض، لا استنى والله انا لازم اقول لك يعني ان دي بنسميها خد بالك يعني نقطة ادفانسد، وسهلة جدا على فكرة والله سهلة، مفيش حاجة ان شاء الله صعبة، بس ركز معايا. في حالة زي دي هنقوله ايه؟ احنا بنقوله ان لما يكون في عندك مثلا بيفور، لا انا هبدا ببيفور ليه؟ خلينا ابدا لك الاول بمثلا افتر. اتفقنا؟ اجي لك افتر، مش احنا كنا بنقوله هيجي بعدها ماضي تام والناحيه الثانيه ماضي بسيط؟ خد بالك هنا ان المعنى هيكون مظبوط جدا، لان الماضي التام حدث اول والماضي البسيط حدث ثاني، صح ولا لا؟ طيب في حاله زي دي لازم ابقى واعي بقى. لكن يا باشا انت عندك حاجه اسمها
after that. شو الكلام واضح على فكره؟ اسمها ايه؟ after that. after that. ما لا after that غير after. طبعا هيكون قبلها ماضي تام. شوف الجمال بقى، شوف الجمال. وبعد كده هيكون بعدها ماضي بسيط. اي خدمه. شفت اللي حصل؟ عكست. وعلى فكره المعنى مظبوط جدا، هتلاقي المعنى مساوي تماما للي فوق. نفس الكلام انك انت لما تيجي تقول before وصلت، فهنا انت عندك هنا ايه؟ بيفورها هيجي بعدها ماضي بسيط، اتفقنا، وبعد كده الناحيه الثانيه ماضي مين؟ ماضي تام. هتلاقي هنا بقى لما انت تيجي تقول لي before وتيجي قايل لي يا باشا ذات، ابقى واعي ايه يا مستر محمود؟ before ذات هيكون قبلها ماضي بسيط وبعدها هيكون يا باشا ماضي تام الباست. بتعكس على طول المعنى بس بتديك نفس المعنى، يعني بتعكس القاعده قصدي وبتديك نفس. ازاي؟ بص معايا، لما اجي اقول بمثال متفقين اجي عامل ايه مثلا؟ هقول مثال اهو، اقول before واجي قايل ان هي واتش تي في، يعني قبل ما يتفرج على التلفزيون، واجي قايل لك ان هي هاد مثلا finished، اتفقنا all his work، هو خلص كل شغل. بص بتساوي ايه بقى؟ بص بقى تعالى كده، هتيجي جايب هنا ايه بقى؟ هتيجي قايل ان هي watched تي في، يعني هو شاهد التلفزيون. بص الجمال بقى، واجي قايل ايه بقى؟ before that، وقبل ذلك. ما هي ذات دي يا اولاد عايده على الجمله اللي قبلها، خليك واعي. يعني ذات وانت شغال على ذات دي عايده على دي، وصلت ولا لا؟ وافتر ذات دي عايده على دي. شفت انا عملت ايه ولا لا؟ فجأن ان هي واتشد مثلا تي في بيفور ذات، وتيجي مكمل الجمله، اتفقنا ان هي هاد ايه؟ فينيشد. نفس المعنى ولا مش نفس المعنى؟ انا بقول لك قبل ما يتفرج على التلفزيون كان مخلص شغله، معناها ايه بقى؟ او تحط لها بيفور ذات ان هو اتفرج على التلفزيون، وقبل ما يتفرج على التلفزيون اللي حصل يا باشا؟ خلص. المعنى الاثنين ذا سيم، الاثنين ادوا لك نفس المعنى. سريعا، ان باي ذا تايم ماضي بسيط ماضي تام، اتفقنا ولا لا؟ باي هيجي معاها a period of time، والبيريود اوف تايم دي هتكون داله على الباست سمبل، مثلا ماضي بسيط yesterday او last week او كذا. يبقى الناحيه الثانيه ماضي مين؟ ماضي تام. اوعى تغفل عن حاجه اسمها باي، اخد بالي من الحته دي كويس قوي. اللي بعد كده كانوت ادفانسد، افتر ماضي تام ماضي بسيط. طب لو انا قلت افتر ذات اوعى تقع، لا قبلها ماضي تام بعدها ماضي بسيط، بيفور ماضي بسيط ماضي تام، طب وبعدين بيفور ذات، وهكذا. فهمتوا المقصود؟ خد بالك من التركه دي مهمه قوي، اتفقنا، وجميله جدا ومش صعبه ان شاء الله، يعني مفيش اي صعوبه هتلاقي ان شاء الله مشيئه الله سبحانه وتعالى. من اهم الكلمات الداله واعلاهم طبعا حبيبتنا، حبيبتك بقى كطالب ثانويه عامه، until وتل يا باشا من افضل واشهر النقاط اللي ممكن يمسكك فيها براحته. بص معايا، طبعا انتل وتال الطبيعي بتاعك ان اي طالب ثانوي عام هيجي يقول لك ايه؟ ماضي بسيط منفي. يا سيدي على عيننا وعلى راسنا والله، ماضي بسيط منفي، بس يعني معلش خليك واضح معايا شويه، فاهم؟ ماضي بسيط منفي ازاي؟ يعني بحالاته، زي مثلا انت بتتكلم على didn't، فاهم اقصد ايه؟ بتتكلم على wasn't، فاهمين اقصد ايه؟ ولا بتتكلم على weren't، فاهمين اقصد ايه؟ بتتكلم على ايه برضو؟ couldn't، بتتكلم على would، الى اخره. وعلى فكره انا عايز انبهك لحته، ان يا باشا until وتل ما ينفعش ان انا التزم بيها بقاعده. ليه؟ لان نقطه مهمه جدا على فكره عايزك تبقى واخد بالك منها، ان المتحكم الرئيسي في القاعده دي هو المعنى. في الحته دي كويس جدا، النقطه دي جميله على فكره وسهله، خد بالك بقى من الحته دي كويس قوي. طيب خلينا نشوف مع بعض. لما اجي اقول ايه مثلا؟ لما اجي اقول نقول كده مع بعض عليه افضل الصلاه والسلام، اقول ان هي didn't، اتفقنا، he didn't، واجي قايل have lunch، اتفقنا، واجي قايل until، واجي قايل ان he had، واجي قايل finished، اتفقنا كده، all his work. انت عارف معناه ايه؟ عارف كانك بتقول لوالدتك مثلا انا يا ماما والله انا ما اكلت الا لما خلصت مذاكرتي الاول، فاهم؟ وده ما بيحصلش اصلا في العموم، يعني هات العكس على طول، تمام؟ فانت بتيجي قايل ايه بقى؟ بتيجي قايل هنا ان انتل موجود، هو لم يتناول الايه؟ الغداء حتى انتهى، يعني هو خلص شغله الاول وبعد كده عمل كذا الى اخره. فهنا كنقطه مهمه ان انتل قبلها ماضي بسيط منفي، لازم ابقى واعي الحته دي، ماضي بسيط منفي بعدها ماضي تام، مظبوط؟ بس انا ممكن اتعامل مع انتل وتل على ماضي بسيط مثبت. طبعا، يعني اقصد اقول لك ايه؟ اقصد اقول لك مثلا، خد بالك من المثال، اقول ان هي waited
he waited here يعني هو انتظر هنا، وجاء قايل until اتفقنا he came لحد ما هو جه. دي نقطة مهمة جدا على فكرة. يعني أنا هنا عندي until قدامك أهي، مظبوط ولا لأ؟ في هنا ماضي بسيط ماله؟ ماضي بسيط. هوب يا باشا جبت هنا ماضي مين؟ جبت هنا ماضي بسيط. شفت وصلت ولا لأ؟ يبقى until وتل بتلتزم التزام قاطع بالقاعده بتاعتها، بس القاعده بتاعتها طبقا للمعنى بتاعها. دي نقطه مهمه جدا، خد بالك منها وما تقعش، اوعى تقع فيها. معنى مظبوط اخد بالي. خد بالك ان انا هنا until وتل اللي هو انا قلت لك ماضي بسيط منفي، وبعدها طبعا انت بتجيب ماضي مين؟ ماضي تام. الماضي التام ده انا ممكن استبدله بماضي بسيط. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ يعني until وتل قبلها ماضي بسيط منفي، بعدها كده ماضي تام، مفيش مشكله، ممكن استبدل الماضي التام بالماضي البسيط عادي. المهم ان قاعده انتر وتل لازم تتظبط من خلال المعنى، لازم تكون مظبوطه معاك من خلال المعنى، ودي نقطه مش سهله. طيب تعالى ما نكمل مع بعض. هنا بقى ندخل على نقاط تقيله جدا. ايه النقاط التقيله؟ انت عندك حاجه اسمها it wasn't until. لو انا اتعاملت على it wasn't until زي ما حضرتك شايفها بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده، في الحاله دي انا لازم بشكل قاطع يجي بعدها ماضي تام، والناحيه الثانيه عندك انت ماضي مين؟ ماضي بسيط. ما الطبيعي سبحان الله انا عندي ماضي تام لازم يكون ماضي بسيط. وصلت ولا لا؟ متفقين؟ فاخد بالي من حته زي دي كويس جدا. ايه كمان؟ ان انت عندك حاجه اسمها كاداء او يعني كتعبير مهم جدا مع قاعده until، ان انت عندك لفظ it was only when. ف it was only when اللي حضرتك شايفها قدامك دي لازم برضو يكون بعدها ماضي تام، والناحية التانية يا معالي الباشا لازم يكون ماضي مين؟ ماضي بسيط. انتهت. لكن نقطة تقيلة جدا بقى انك انت تيجي تقول لي it wasn't وتيجي قايل لي until وتحط لي مثلا هنا 19 مثلا 60 او 19 مثلا 73. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ لو لاحظت النقطة الجامدة الجاية دي، المعلومة طول ما هي بالنسبة لك انت سامعها بمنتهى البساطة هتحس ان هي سهلة، لكن المعلومة دي مع طالب تاني ما هوش مدركها بتبقى صعبة جدا. فاحمد ربنا بجد ان المعلومة متيسرة ليك تيسر كامل. وصلت؟ هنا اخد بالي القاعدة الاولانية it wasn't until ماضي تام ماضي بسيط، it was only when ماضي تام ماضي بسيط، it wasn't until عندك 1960 1993 المهم 2010 2000. فاهم؟ يعني ماضي بسيط. اوعى تتجرأ لازم انك تجيب لي ماضي تام، لا لازم اجيب ماضي مين؟ ماضي بسيط. اوعى تهرج في حاجه زي دي مفيش بجد فيها هزار. انت بتتكلم على it wasn't until تمام ماضي تام ماضي بسيط، امنا بالله مفيش اي مشكله خالص. اتفقنا ولا لا؟ انت لما بتيجي تقول بقى it was only when ماضي تام ماضي بسيط مفيش اي مشكله خالص. تمام كده الموضوع بالنسبه لك بسيط جدا. لكن اجي اقف بقى ونيجي قايلين كده واجي قايل كده ان it wasn't until، خد بالك من الحته الجامده دي، واجي قايل مثلا مثلا 2010 2010، فالطالب يجي رايح باصص على ايه؟ بص على ايه بقى؟ بص يا حبيب قلبي، يجي رايح باصص لي على انتل ويجي يقول لك ده انتل اللي جبت قبلها ماضي بسيط منفي اللي هو وزن وبعد كده ماضي تام. يخرب عقلك، انت بتعمل ايه يا ابني؟ بتطلع من امتحانك بص بتتحسر على نقطه ملهاش اي 30 لازمه وتوقعك. انا مش فاهم لحد دلوقتي بتخلي نقطه زي دي كطالب ثانويه عامه توقعك ازاي اصلا؟ ازاي بتسمح لجمله زي دي؟ باشا انت عندك هنا 2010، معلش 2010 دي يعني معلش دي 2010 دي ايه؟ ماضي بسيط، هي الاولى ليها ولا لا؟ يبقى في الحاله دي اجي قايل مثلا كذا واجي قايل ان ذات مثلا ايه بقى؟ ان هي ريتايرد، فالطالب يجي رايح واخد في الاجابه يقول لك هاد ريتايرد. انت بتعمل ايه يا ابني؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ يعني انا مش فاهم والله يا حبيب قلبي. هنا it wasn't until غير لما اجي اقول لك it wasn't until مع مده زمنيه في الماضي. قال لا اخد بالي من حته زي دي ما اقعش فيها، انا ما اقعش فيها. انا لك يا استاذه، انا لك يا استاذ، وتكتب الكلام ده كله بالتفصيل. until وتل بتختار قاعدتها طبقا لمعناها، لان انا ممكن ما احتاجش ماضي بسيط منفي اصلا. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ هنا قبلها ماضي بسيط منفي، هنا ماضي تام، خد بالك مفيش مشكله. ممكن اجيب قبلها ماضي بسيط مثبت، ممكن طبعا زي ما انت شايف. بعد كده فاهم اقصد ايه ولا لا؟ هنا عندك ات واز انتل قدامك اهي، فانا شغال على ماضي تام، شغال على ماضي بسيط. ات واز اونلي وان ماضي تام ماضي بسيط. اوعى تغلط في نقطه زي دي يا استاذنا. وصلت يا حبيب قلبي كده؟ طيب صلي بنا على النبي، قول لي عليه الصلاه والسلام واضحك كده. هنا اتفقنا ان انتر وتل طبقا للمعنى، صح ولا لا؟ طيب حلو قوي. طب معلش هقولهم تاني،
معلش بقى يا سيدي هاجي قايل كده تاني it was until تاني هنا اجي جايب بعد كده هنا اجي جايب past perfect ماضي تام ماشي مفيش مشكله. اظن انت عرفت الناحيه الثانيه اللي موجوده عندك past simple صح ولا لا؟ ماضي بسيط. طب نفس الكلام من اشهر مواضع امتحاناتك على فكره it was only when بلس على طول اجي واخد هنا past مين past perfect والناحيه الثانيه اجي شغال على الماضي بسيط. خلاص عرفنا دي. لكن انا كل تركيزي بالكامل على حته ايه؟ على حته انك تقول لي ان it was اتفقنا اتفقنا كده اخد بالي. بتتكلم مثلا على ايه؟ على مده زمان في 2010 2020 2000 مثلا مش عارف و9 1960 1960 فاهم اقصد ايه ولا لا؟ يبقى عينك على دي لان هنا هشتغل على المده دي كمين كباست سيمبل كماضي مين يا حبيب قلبي؟ كماضي بسيط صح ولا لا؟ للمفاجاه ان يعني يجي لك برضه ويجي عامل لك ازاي؟ ويجي يقول لك مثلا ان هي waited here ان هو استنى هنا او انتظر هنا. خد بالك بقى من الحته دي. ويقول لك هنا until ونيجي قايلين مثلا midnight اتفقنا لحد منتصف الليل. في مثال تاني مثلا ونقول ان they واجي قايل مثلا مثلا waited اتفقنا برضو نقوله ايه؟ نقوله there اتفقنا هناك يعني. ونقوله مثلا until ونيجي قايلين 9 مثلا o'clock اتفقنا لحد الساعه كام؟ لحد الساعه 9. بصوا المفاجاه الجامده دي بقى. الطبيعي اللي انا فاهمه منك واللي انت هتفهمه مني دلوقتي انك هتيجي تقول لي هم انتظر هنا لحد مثلا الساعه كام؟ لحد منتصف الليل. تتخيل انت كطالب ثانويه عامه هيجي يطلب منك ويقول لك معلش قول لي ديت اشتغل عليها ازاي؟ يعني ايه قول لي دي اشتغل عليها؟ يعني انطر اللي قدامك دي اشتغل عليها كفيرب يعني كفعل يعني دي كمان فاهم اقصد ايه ولا لا؟ يجي لك على دي يقول لك هل هي فيرب؟ انت متخيل انا اللي بيحصل معاك؟ يجي لك هنا يقول لك مثلا هل هي دي تنفع adjective اللي هي صفه؟ طب بقول لك ايه صحيح؟ طب يمشي معاك ان ديت adverb اتفقنا حلو؟ طب يمشي معاك ان هي مثلا preposition اللي هو كحرف جر؟ يمشي معاك حاجه من دي؟ ما هو ده بسبب انك انت ما بتركزش في المعلومه بتاعتك لاقصى درجه. في حاله ان انتر لما بيكون مثلا معاها مده زي اللي هو الساعه 9 الساعه 10 منتصف الليل منتصف النهار فاهم اقصد ايه ولا لا؟ في الحاله دي فيرب يبقى كده للاسف فيرب غلط، adjective غلط، adverb غلط. تصبح الاجابه الصحيحه ان هي حرف مين؟ حرف جر. اي خدمه يا سيدي. شفت بقى؟ يتعامل معاك على نقطه وتقول اصل دي سهله. ما هي سهله فعلا طول ما المعلومه انت مذاكرها ومظبطها ومتقي الله في نفسك ومتقي الله في اهلك كده في كل حاجه واخد بالك من معلومتك وما بتفوتش معلومه. اعرف ان الامتحان بالنسبه لك في اخر السنه هو امتحان سهل وبالنسبه لطلبه تانية كتير ان الامتحان صعب. وصلت ولا لا؟ يجي مثلا هنا في موضع تاني على كلمه here اللفظ اللي موجود عندك ده ايه اللي هو بمعنى هنا؟ انت متخيل؟ اظن المفروض ده في قاعده الوحده السبعه. اظن احنا عارفين الكلام ده شرحته قبل كده اصلا مع الطلاب في السنتر والكلام ده. وعندك هنا في ذا تخيل دي هتعامل معامله الادفيرب اللي هو الحال وذر هتعامل معامله برضو الادفيرب اللي هو الحال. شو ايه اللي حصل ده بقى؟ يعني بص يعني ما علينا. فانت فهمت اهم حاجه انك انت فهمت عشان انا بعمل اكتر من كده في السبوره بتاعت السنتر فالله يكون في عون اللي بيعملوا انتاج للفيديو فاهم اقصد ايه؟ زمانهم مبسوطين يعني من حاجه زي دي. بس انا المهم يعني اوصل لك المعلومه ان ده ان ده حرف جر لان انا احيانا ما بفهمش انا ايه اللي انا عامله ولو جيت سالتني ايه اللي انت عامله على السبوره انا هقول لك انا مش عارف انا بعمل ايه فاهم اقصد ايه؟ فاندمج معايا بقى. وصلت يا حبيب قلبي كده؟ يبقى ده اسمه ادفيرب وادفيرب اوف مين بقى؟ of place. وده اسمه ايه بقى؟ adverb وبرضه adverb of place. انا متهيأ لك يعني ان انا هقول لك adverb of حاجه ثانيه يعني فاهم اقصد ايه؟ نقاط تقيله جدا بمواضع امتحانات خطيره خد بالك منها بالله عليك. طيب تعالى كده نقول عليه الصلاه والسلام. بص بقى معايا من اهم الكلمات الداله على الاطلاق على الماضي التام ان انت عندك حاجه اسمها having. بص شايف دي؟ having حاسب ما بتهزرش. having هيجي بعدها تصريف ثالث للفعل على طول والتصريف الثالث هنا بدون هاد. فاهمين اقصد ايه؟ الناحيه الثانيه على طول هيكون في عندك باست سيمبل هيكون في عندك ماضي مين؟ هيكون في عندك ماضي بسيط. مش فاهمك؟ لا انت فاهمنا على فكره. طب افهمك اكتر. يعني ازاي؟ يعني هنا ده خد بالك على فكره دي اهم نقطه يا جماعه والله العظيم نقطه مش سهله ابدا. ده في حاله ايه؟ ده في حاله الاكتف يعني في حاله المبني للمعلوم. هو بقى يفضل يلعب معاك على ان هو يحط لك having
بعدها بين والتصريف الثالث للفعل، وده احنا شغالين عليه اللي هو كماضي بسيط برضو بعد كده باست سمبل، بس دي اهم نقطة انها تكون في صيغة الباسيف، يعني في صيغة المبني للمجهول. والاتنين دول بيساوي ان الجملة تكون مبدوءة بتصريف ثالث للفعل، والناحية التانية ماضي مين يا حبيب قلبي؟ ماضي بسيط. بتهزر؟ تعالى ما نيجي نشوف. صلى على اللي يشفع لك. لما اجي اقول لك مثلا ان having واجي قايل لك اتشيكد مثلا، خلاص مثلا ماي كار، اتفقنا؟ يعني فحصت عربيتي، بصيت عليها سريع كده ما عملتش حاجه، واجي قايل مثلا ايه؟ ان اي مثلا توك، اتفقنا؟ ات مثلا، واكمل الجمله بتاعتي، خدتها للجراج، خدتها لاي مكان الى اخره، اتفقنا؟ هتلاحظ ايه؟ هتلاحظ ان في هنا having جبت بعدها التصريف كام للفعل؟ ثالث للفعل. كده المعنى الجمله ايه؟ معناه انا خلاص بعد ما صلحتها، يعني كانك بتقول بالظبط ان افتر وتيجي قايل اي وتيجي قايل هاد وتيجي قايل اتشيكد وتيجي مكمل بقيه الجمله عادي خالص. فهمت اقصد ايه ولا لا؟ لكن انا تركيزي كله بقى على حته المبني للمجهول. يعني مثلا عربيتك واقفه في الشارع او عربيتي مثلا واقفه في الشارع، فانا بقول ايه مثلا؟ ان having، بص الحته دي بقى، been اتشيكد، اتفقنا؟ واجي قايل مثلا ان ذا ستريت، شوف بص اللي هيحصل بقى بعد ما تم فحصها. الله، ايه اللي حصل؟ ما انت دلوقتي خليتها الجمله مبنيه لمين؟ الجمله مبنيه للمجهول. اجي قايل ان اي توك مثلا ماي كار، انا اخدت عربيتي، واكمل بقيه الجمله. فالجمله لاحظت ان الجمله مبنيه لمين؟ مبنيه للمجهول. وانا بنبهك تاني ان خد بالك يا حبيب، خد بالك هقولها لك تحت كده، ان اهم والله جزء في الازمنه هو جزئيه مين؟ جزئيه الباسيف، المبني للمعلوم والمبني للمجهول. المبني للمعلوم مقدور عليه، لكن كل شغله ان هو يعرف يقطمك او يقطم فيك على حته المبني للمجهول لعدم اهتمام الطلبه. وعلى فكره اكتر القواعد اللي الطلبه بتقع فيها ان ما يعرفش ان يحدد الجمله معلومه ولا مجهوله. فهمت المقصود ايه ولا لا؟ فلازم اخد بالي من حته زي مثلا لو انا اشتغلتها على افتر، يعني مثلا انا بقول لك ان افتر، بص كده، ماي واجي قايل كار بعد ما عربيتي، بص كده، واجي قايل مثلا هاد بين فيكسد بعد ما عربيتي تم تصليحها. كده الجمله مبنيه للايه؟ للمجهول. بتساوي، بص كده، بتساوي انك تيجي قايل having، اتفقنا؟ وتيجي قايل بين وتيجي قايل فيكسد. شفت فرقت ازاي؟ شفت فرقت ازاي؟ بعد ما تم تصليح. بتساوي انك تبدا للجمله بتصريف كام؟ ثالث للفعل. دي كنقطة مهمة. يبقى having دي بتساوي، يبقى الجملة دي بتساوي مين؟ having بين فيكسد بتساوي فيكسد وتصريف تالت. شفت الموضوع ماشي معاك ازاي وشغالين في ازاي؟ يبقى بص يا باشا، having تصريف تالت ماضي بسيط، خلاص خلصنا، اتفقنا ولا لا؟ عندك هنا having مع بين يا ولاد، اوعى تنسى having مع بين والتصريف الثالث للفعل. فانت شغال يا حبيب قلب على مين؟ على الماضي البسيط عادي، بس الجمله مبنيه لمين؟ للمجهول. عايز تبقى واعي وتبقى كويس. اصل انت لو دخلت حتى لما تيجي تدخل على الترم الثاني، انت اجلا ام عاجلا، يعني حطها حلقه في ودانك، انت كده اصلا قواعد الترم الثاني كله يا جماعه كله مربوط ببعضه. هو اصلا والله ما ليه لازمه الكلام اللي انا هقوله، هو كله اصلا مربوط كده، كله ماشي مع بعضه كده. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ يعني ازمنه مظبوطه، منهج مظبوط. ازمنه مش مظبوطه، انت بتتكلم على تنسز. ازمنه ماشيه معاك عدل وماشيه كويس جدا وفاهم انت بتحط سن القلم ازاي، تمام يا باشا، اطمن على نفسك. يبقى انت شغال على مين؟ على المنهج بالشكل الصحيح. تمام كده؟ تمام كده. معلش يا مستر محمود، معلش يعني نستأذنك ان احنا عايزين تلخيص بس اللي انت عملته كله بالكامل. عينيا الاتنين، صلى على اللي يشفع لك. احنا قلنا بص، اول تلخيص اهو، انت عندك هنا في افتر، صح ولا لا؟ وعندك اسون مين؟ اسون از. تمام يا باشا كده؟ تمام. هيجي بعدهم ايه؟ هكتب لك بقى كله عربي اهو. هيجي بعدهم ماضي تام، وتيجي يا باشا جايب الناحيه الثانيه ماضي ايه؟ ماضي بسيط. كده الموضوع ان شاء الله ما فيهوش اي صعوبه. النقطه الثانيه ان انت عندك هنا في مين؟ هنا في عندك بيفور، وفي هنا عندك باي ذا مين؟ باي ذا تايم. بمنتهى البساطه ايه اللي هيحصل معاك؟ هتيجي جايب ماضي بسيط، والناحيه الثانيه هتيجي جايب ماضي تام، مع الاحتفاظ بكل اللي احنا قلناه قبل كده. الحاجه او القاعده الثالثه ان خد بالك افتر بس هي اللي بيجي بعدها الفعل مضاف له
الاي ان جي، وزي ما اتفقت معاك في حاله عدم وجود الفاعل. والناحيه الثانيه ماضي مين؟ ماضي بسيط. ونفس الكلام القاعده الرابعه ان انت بتتكلم على حاجه اسمها بيفور، فبيفور يا حبيب قلبي هيجي بعدها الفعل متضاف للاي ان جي، والناحيه الثانيه ماضي بسيط برضه في حاله عدم وجود ايه؟ فاعل. وهنا معلش اهو اديني هقول لك كده تاني اهو، عدم وجود فاعل في الجمله، ان انت ما عندكش مين؟ ان انت ما عندكش فاعل. تمام كده؟ تمام يا مستر محمود. طيب هنا بنيجي على ايه بقى؟ على الجزء اللي بعد كده. ايه هو الجزء اللي بعد كده؟ احنا اتكلمنا على افتر as soon as. بقول لك في القاعده الخامسه تلخيص ان انت عندك باي بلس ماضي يا حبيب قلب بسيط، الناحيه الثانيه على طول هتجيب لي ماضي مين؟ هتجيب لي ماضي تام. في القاعده السادسه ان احنا اتفقنا اتفاق كامل وقاطع على ان وانت بتتكلم على until وتل خد بالك هيكون قبلها ماشي ماضي بسيط، هيكون مثبت، هيكون منفي على حسب معنى الايه؟ الجمله. والناحيه الثانيه على طول هتجيب لي ماضي مين؟ ماضي تام، ماضي بسيط برضو على حسب معنى الايه؟ على حسب معنى الجمله. نفس الكلام في القاعده السابعه ان انا قلت لك ان انت عندك حاجه اسمها it wasn't، اتفقنا كده until، ويبقى هنا على طول بعدها ماضي تام، والناحيه الثانيه يا حبيب قلبي ماضي بسيط. نفس الكلام في القاعده الثامنه ان انت عندك حاجه اسمها it was only when، في الحاله دي هتيجي نفس الكلام ماضي تام ماضي بسيط. اما طبعا في القاعده التاسعه زي ما اتفقت معاك ان انت لما تيجي تقول لي it wasn't، اتفقنا كده ولا لا؟ until مع مده زمنيه هنا اخد بالي طبعا، يبقى هنا يا باشا انت شغال على ماضي ايه؟ شغال على ماضي بسيط. اتفقنا طبعا ماضي بسيط اصلا تابع لمين؟ تابع للمده الزمنيه الموجوده عندك. في القاعده العاشره نبهتك لنقطه مهمه ان انت عندك having مع تصريف ثالث للفعل. خد بالك من الحته دي كويس قوي، ده في المعلوم. لكن في ال11 ان احنا بنقول having اتفقنا مع بين مع تصريف ثالث يا باشا، فانت بتتكلم على مين؟ على مجهول. وصلت ولا لا؟ يعني الحته الجميله قوي ان دايما المعلوم بيساويه زي ما اتفقنا انك هتبدا للجمله بالاي ايه؟ بالاي ان جي. اما لما تكون الجمله مبنيه للمجهول فانت هتبدا للجمله بالتصريف الثالث للفعل، ودي من اهم وافضل النقاط اللي ممكن تشوفها، دي مفيش فيها نقاش. تمام يا باشا؟ تمام ان شاء الله. ادي التلخيص بتاعك، ممكن تعيد تاني لو في اي نقطه ما انتش فاهمها بالتفصيل الممل. تعالى بقى السؤال في نقطه مهمه جدا، خد بالك من الحته دي كويس جدا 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 على قد ما تقدر. طبعا احنا اتفقنا على حته ايه مثلا؟ يعني تخيل المثال ده كده، بنقول ان شي مثلا، ان شي ونيجي قايلين هاد واتشد، اتفقنا ذا فيلم ان هي اتفرجت على الفيلم. خد بالك من الحته دي كويس قوي. واجي قايل مثلا ونقول خلينا نقوله يسترداي، ماشي اتفقنا يستر مين؟ يسترداي خلاص. ونيجي قايلين بيفور ان شي استدد مثلا ونقوله ايه؟ يسترداي، وصل الى اخره وهكذا. الطالب اول ما يشوف، بص المثال عامل ازاي، اول ما يشوف ان يسترداي موجوده في الجمله فيقول لك ماضي بسيط. انا عايزك تبقى واعي وتبقى فاهم كويس قوي. يسترداي ما بتعملش اي خلل مع بيفور عشان تبقى فاهم. خد بالك الحته دي كويس قوي، الحته دي جامده قوي بجد والله العظيم، من اهم واعلى نقاط الادفانسد. الحته بتاعت يعني انت عندك كده بيفور، يعني هنا انت عندك هنا في هاد ايه؟ في هاد واتشت. فاهم اقصد ايه من حته زي دي؟ فالطالب يقول لك اصل يسترداي ده انا هاخد ماضي بسيط. على فكره كده هما واحد. بتهزر؟ بجد بكلمك بجد على فكره. يعني انت لو قلت لي هاد واتشت هيها انك تقول لي مين؟ انك انت تقول لي واتشت عادي خالص، مفيش اي مشكله خالص. شفت احنا عملنا ايه؟ يبقى انا ممكن ابدل ما بينهم، فما تخليش دي عائق مع القاعده بتاعت مين؟ بتاعت بيفور. يبقى انت ممكن يبقى هنا يمكن وضع ماضي تام، اتفقنا؟ ماضي تام او ماضي بسيط، لا خلينا نقول ماضي، انت كده كده عارف الماضي البسيط اهو. يمكن وضع ماضي تام، اتفقنا، مع بيفور خلاص، او مين؟ او باي ذا تايم عادي، اتفقنا كده، مع المده المحدده في الماضي البسيط، زي المثال يا حبيب قلبي اللي انا قلت لك فوق ده. فاهم اقصد ايه ولا لا؟ حتى عادي دي تبقى فاهم، يعني حته انك تبقى يسر دي تبقى فاهم. انا لو شلت بيفور والكلام ده لا، ما ينفعش ان انا اقول حد واتشد مع كلمه يسترداي، صعب قوي، صح ولا لا؟ فلازم اخد بالي من نقطه زي دي، نقطه مهمه جدا، ونقطه عايزه طالب بيبقى فاهم. ما يبقى لان هو ممكن يقول لك على فكره both A and B، يعني ممكن يقول لك كل من الاجابه A و B، وهوب انت بمنتهى الذكاء تجي رايح واخد مثلا ماضي تام،
وسايب الماضي البسيط، لا عادي، ده عادي طول ما انت عندك بيفور او كذا. دي نقطه مهمه. من اهم النقاط بقى، خد بالك بقى من الحته الجامده دي، ونقول يا باشا ادفانسد. وادفانسد يعني مستوى الطالب المتميز، شبه حضرتك كده ان شاء الله يعني. بص بقى، هنا في حاله مثلا ان الجمله تكون مثلا مبدوءه مثلا بأونلي وين، النقطه دي شديده، النقطه دي مهمه قوي. افهم انت بتتكلم على ايه، على only one، صح ولا لا؟ او عندك مثلا حاجه اسمها only after، اتفقنا ولا لا؟ او مثلا انت بتتكلم يعني only when، only after، not until، مش عارف كذا etc، اتفقنا ولا لا؟ الى اخره. دول لما بيكونوا موجودين في بدايه الجمله بيكون بعدهم ايه؟ بيكون بعدهم ايه يا مستر محمود؟ بيكون بعدهم ماضي تام عادي، والماضي التام جمله عاديه. اهم حاجه هنا في الجزئيه دي الماضي البسيط، الماضي البسيط، اتفقنا كده؟ طب والله، طب اهو، يلا يا ستي ما تتقصش من الفيديو يا جماعه، خليها بقى زي ما هي. اتفقنا اهو. انا بعمل حاجات غريبه. الماضي الايه؟ الماضي البسيط يكون على هيئه سؤال. نقطه عظيمه جدا كموضوع امتحان. يعني بص، يعني هنا انت بتتكلم على مين؟ على مثلا only when، اتفقنا كده ولا لا؟ او not until مثلا في بدايه الجمله انت بتتكلم only when، only after. خد بالك not until، not since. شوف انا بتكلم على ايه؟ لاحظ انا قلت كام رابط ودول من اشهرهم على فكره. الماضي التام اللي هيجي ماضي تام عادي، يبقى only when. هنا بقى وتيجي قال he had studied، اوعى تقع كده. انا حطيت only when وهنا حطيت ماضي تام، لازم الماضي البسيط did. كمل بقى بقيه الجمله مثلا did، وتيجي قال he، وتيجي قال واتش مثلا مين تي في. النقطه دي جامده. يبقى انت بتتكلم على only when، only after. فاهم اقصد ايه؟ not until، not since. دول كلهم لما يكونوا موجودين يبقى ماضي تام جمله عاديه خالص. الناحيه الثانيه لازم يكون الماضي البسيط على هيئه سؤال وما اقعش فيها مهما كان. طيب دي نقطه مهمه قوي. يبقى هنا انا تركيزي على only كذا. اخد بالي بقى when الجزء اللي بعد كده when هيجي بعدها مره ماضي بسيط، والناحيه الثانيه ماضي مين؟ ماضي تام. في نفس الوقت هتلاقي ان when هيجي بعدها ماضي تام، والناحيه الثانيه ماضي بسيط. مع الاحتفاظ هتقول لي ايه؟ هتقول لي اصل ماضي تام حدث اول، وماضي بسيط يا مستر محمود حدث تاني. حبيب قلبي كل ده احنا انت فاهمه، بس معلش برضو انا بتلخبط على فكره. هي من اكتر القواعد المربكه قوي مع طلاب الثانويه العامه هي قاعده وين. ان شاء الله موضوع بسيط. بص يا باشا، وين هنا في ماضي بسيط يقول لك ماضي تام، هنا في ماضي تام يقول لك ماضي بسيط. طب انا امتى اختار ماضي بسيط ماضي تام، وامتى اختار ماضي تام ماضي بسيط؟ على حسب مين اللي تم الاول. تعالى لي قول لي عليه الصلاه والسلام، وان شاء الله مش هتلاقي اي صعوبه تذكر معاك. بس صلى على اللي يشفع لك ولا عليه الصلاه والسلام. هنا لو بصينا هنا في when زي ما اتفقت معاك هيجي بعدها past simple اللي هو ماضي بسيط، والناحيه الثانيه هيكون في past perfect. وpast perfect المقصود بها مين؟ ماضي تام. جميل قوي. نفس الكلام ان انت في عندك when، فwhen هيجي بعدها past perfect اللي هو ماضي تام، والناحيه الثانيه past simple. طيب انا عايزك اقول لك على حاجه، وركز في المثالين الجمال قوي دول، وتعالى لي وقول عليه الصلاه والسلام. بص معايا لما اجي اقول لك في المثال، خلينا ناخد لون تاني في المثال. لما اجي اقول ايه؟ ان when I reached، اتفقنا؟ the station لما انا وصلت المحطة. ان the train ان القطار، وجاي had left ان القطار غادر. خد بالك من الحتة الجامدة دي بقى. بص كده I missed it. يعني ايه I missed it؟ يعني انا فقدته، انا ضيعته، يعني زي ما لحقتوش. في الحالة دي هتسأل نفسك سؤال، مين اللي تم الاول؟ يعني مين؟ انت اللي وصلت الاول ولا القطر هو اللي مشى الاول؟ لا طبيعي ان انت طالما ما لحقتوش يبقى اذا القطار هو اللي مشى الاول. كده تحط ماضي تام بمنتهى البساطه، يبقى ماضي بسيط ماضي مين، وهكذا. طب نفس الكلام لو اخدناه بمثال واخدنا الجمله او القاعده بمثال تاني، فقلنا ايه مثلا؟ ان when I had، اتفقنا؟ وجاي ايه مثلا؟ reached، وجاي ذا ستيشن، فجاي ان ذا ترين ان القطار. بص بقى left في تكمله المثال I caught it. I caught it يعني ايه؟ يعني ايه I caught it؟
يعني انا لحقته. طب استنى، يبقى مين انت طالما لحقته يبقى مين اللي وصل الاول؟ انت اللي وصلت الاول صح؟ يبقى الوصول تم الاول، حدث اول اهو، والماضي البسيط اهو تاني اهو، يبقى انت لحقته. يبقى كده انت اشتغلت على وين ماضي بسيط ماضي تام، وين ماضي تام ماضي بسيط بمنتهى اللطافه، وتبقى فاهم دنيتك ماشيه ازاي معاك. بنوصل بقى مع بعض. انت بص حاجه حلوه قوي، انت بتتكلم على حاجه اسمها because صح؟ because not because. اتفقنا ولا لا؟ يعني هو because بتاعتك، فاهم يعني؟ بص المهم because انا انت اكيد حسيت اللي انا عايز اقوله، فاهم اقصد يعني؟ انت فاهم؟ because not because، فاهم يعني؟ because دي انت تقولها كده وانت ايه. هنكمله because او as او since، دول كلهم بمعنى بسبب على فكره. لما يكون قبلهم ماضي بسيط كلام واضح مثبت او منفي على حسب طبعا. في الحاله الثانيه انت قدامك زمنين، يا اما ماضي مستمر يا اما ماضي تام، يا اما ماضي كلامه واضح على فكره ماضي مستمر يا اما ماضي تام. والله العظيم كلامه واضح، وعلى فكره دي من اشهر قواعد الاسئله. هنا على حسب الزمن، يعني هنا اهم حاجه يكون قبلها ماضي مين؟ بسيط. مثبت منفي بقى دي بتاعت ربنا بقى، او بتاعتك وانت بتحل بقى في السؤال، فاهم ازاي؟ يعني ازاي؟ يعني مثلا لما اجي اقول لك ايه، لما اجي اقول لك مثلا بص معايا ان I couldn't عايز تقول I couldn't ايه؟ ما هو ده ماضي بسيط. الماضي من طبعا انت عندك كان كود على حسب، فاهم اقصد ايه ولا لا؟ واجي قايل answer the phone، انا ما قدرتش ان انا ارد على التليفون because بسبب I was having، اتفقنا، lunch، كنت بتغدى. على فكره was مش was مفيش حاجه عندي اسمها was مش موجوده. دي اسمها because، دي اسمها was، ودي اسمها because، فاهم يعني؟ خلينا نكمل ماشي. هنا ايه عشان انا عارف هتحدف دلوقتي. هنا في couldn't صح ولا لا؟ couldn't not couldn't. ماشي خلينا نكمله. المهم كنا بنقول ايه بقى؟ ايوه استنى هقول لك اهو. هنا في because ولا لا؟ خلاص هنا في was. بص انا ما قدرتش ارد على التليفون لان انا كنت ايه؟ كنت بتغدى. دي نقطه، ده سؤال حلو قوي. طيب ماشي. في مثال تاني بقى، بص الحته دي بقى، الحته الجميله دي، لما اجي اقول ان I couldn't، اتفقنا، answer، خلاص، the questions، انا ما قدرتش ان انا ارد عليه على الاسئله. لا انا ما قدرتش اجاوب على الاسئله، يعني خليك ذكي شويه. اقول as يعني بسبب ان I had forgotten، اتفقنا، واجي مكمل بقيه الجمله بتاعتي بسبب ان انا نسيت الكتاب او نسيت كذا او نسيت كذا او نسيت كذا. هتلاحظ ان هنا ماضي بسيط منفي في الاثنين بس المعنى اختلف. وصلت يا باشا كده؟ دي اهم نقطه. يبقى اهم نقطه بص كده اكتبها لك تحت كده، ان اهم جزئيه مع because، اتفقنا، وas وسنس اللي هم اخواتها دول في الاختيار، اتفقنا ولا لا؟ بين الماضي التام والماضي المستمر هو مين يا شباب؟ هو المعنى. فوق انا ما قدرتش ارد على التليفون لان والله يا جماعه يعني معلش انا كنت باكل، فاهم اقصد ايه؟ تحت هنا انا ما قدرتش اجاوب الاسئله لان انا نسيت الكتاب او نسيت كذا او نسيت كذا. فهمتوا النقطه دي؟ بنوصل مع بعض لاخر حاجه في الماضي التام، ان الماضي التام طبعا من اهم الاسئله بتاعتك واشهرها ان انت عندك حاجه اسمها no sooner، او عندك حاجه اسمها hardly، او عندك حاجه اسمها scarcely، اتفقنا ولا لا؟ no sooner او hardly او scarcely لما بينكتبوا بحروف capitals غير لما هم بيتكتبوا بحروف سمول. دي نقطه مهمه. هنا انت عندك مبدوء بحرف كابيتال، يبقى اذا هيجي بعدهم past perfect، هيجي بعدهم ماضي تام ولكن على هيئه question form، يعني على هيئه سؤال. يعني دول لما بيكونوا موجودين في بدايه الجمله، خد بالك من الحته دي كويس جدا، هيكون بعدهم ماضي تام ولكن موجود على هيئه سؤال، بس هو مش سؤال. زي فاكر القاعده بتاعت اونلي افتر واونلي ون والنوت والكلام ده؟ خد ماضي تام بس الماضي بسيط على هيئه ايه؟ سؤال. النقطه اللي فاتت دي جامده. والناحيه الثانيه هتحط باست سمبل اللي هو الماضي البسيط يا حبيب قلبي عادي خالص. لكن لو حطيتهم في نص الجمله
يعني لو حطيتهم في الوسط هتجيب لي subject، هتجيب لي فاعل، وبعد الفاعل هتحط لي هاد، ودي نقطة مش سهلة لازم تركز فيها. وبعد كده no sooner كحرف اسمه العادي، او hardly كحرف اسمه العادي، وهنا scarcely كحرف اسمه العادي، وهكذا. انت بتعمل كارثة ما خدتش بالك منها. ليه؟ لان الماضي البسيط اللي فوق ده انا هشيله. ازاي يا مستر محمود؟ مش انت قلت لي ان ماضي تام لازم ماضي بسيط؟ بس مش مع دول. ليه بقى؟ لان هنا انت هتركز على استخدامك هنا لنو سونر. طالما نو سونر جبت ماضي تام على هيئه سؤال، لازم الناحيه الثانيه تاخد ذان ويكون بعدها ماضي بسيط عادي بمنتهى البساطه. فاهم اقصد ايه؟ المشكله فين؟ ماضي ايه يا شباب؟ ماضي بسيط. وصلت ولا لا؟ لكن لو هتستخدم هاردلي وسكيرسلي في الحاله دي اخد وين متفقين، وبعد وين ايه اللي يحصل؟ اخد ماضي بسيط. نو سونر تاخد ذان، هاردلي سكيرسلي ياخدوا دول وين ماضي بسيط. هنا حطيتهم هنا، عندك في فاعل، عندك سبجكت، عندك هاد، نو سونر، هاردلي، سكيرسلي، بلس تصريف ثالث للفعل، يبقى هم ما بين هاد والتصريف الثالث. والناحيه الثانيه على طول نفس الكلام، زان او مين او وين، وتاخد على طول باست مين يا حبيب قلبي؟ باست سمبل، ماضي بسيط. بمثال بسيط نيجي قايلين ان هي نو سونر، واجي قايل خد بالك بقى، خد بالك، هاد، واجي قايل هي ايه اللي هيحصل بقى؟ ليفت. واجي قايل ايه اللي هيحصل بقى؟ زان. على فكره انا بقول زان، انا قلت ذان مش ذن، خد بالك في ذان بالايه. واجي قايل ان اترند مثلا، ان هي امطرت. فهنا اخدت بالي من ايه؟ اخدنا بالنا من حاجه اسمها نو سونر، اخدنا بالنا من هاد وفاعل تصريف ثالث. هنا في عندك زان، يبقى في هنا عندك ماضي بسيط. لو جيت حطيتها بقى في النص هتلاقي الدنيا لذيذه جدا معاك. هتقول ايه؟ بص يا حبيب قلبي، ان هي هاد، وبعد كده حط لي نو سونر اهو، وبعد كده اجي حاطط مين؟ ليفت. انت بتتكلم هنا على نو سونر محطوطه في النص في الوسط ما بين هاد وتصريف تاني. كمل بقى، عندك زان وتيجي قايل نفس الكلام اتريند. شفت الموضوع بمنتهى البساطه ازاي؟ وسهل جدا، سهل جدا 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 للطالب اللي مذاكر. اتفقنا ولا لا؟ اوقعك، اخليك تاخد بالك اكتر، هخليك تاخد بالك اكتر. اوعى هيعمل لك كده في الامتحان، اعمل لك بقى كده، دي من اهم النقاط الموجوده. هيحط لك نو سونر، وانت يا عيني طالب غلبان، ويحط لك بقى الجابز، وبعد كده يجي حاطط لك ليف LEAVE. اوبا، حط لي مين؟ المصدر. اقسم لك بالله ان 90% من طلبه الثانويه العامه وهو بيذاكر كده، او هو بيحل الاسئله، او هو بيجري على حل الاسئله، ان هيجي في اختيار الاجابه بتاعت دي ويقول لك لا استنى لو سمحت، انا عايز اشتغل على مين؟ اصل هاد. يعني انت فاهم اقصد ايه؟ لان هو متعود دايما على ان نو سونر اللي موجوده عنده، فيقول لك انا لازم اخد هاد عشان ماضي تام، ويتفاجئ الجميل ان اجابه هاد اللي موجوده اجابه غلط، وان الاجابه الصحيحه بتاعتها داد، ونوصل لموضع امتحان خطير. بنقول اخد بالي القواعد زي ما هي شغاله. انت عندك مثلا نو سونر، عندك يا باشا هاردلي، عندك يا باشا هنا سكيرسلي. خد بالك بالله عليك، هيجي بعدهم هاد بلس الفاعل بلس التصريف الثالث. يعني انا ما احطش هاد الا لما يكون عندي تصريف ثالث. شفت انا كلامي واضح معاك؟ هاد دي جايه علشان خاطر ده، لكن لما يكون عندي الفعل في صيغه المصدر يبقى انت شغال على مين؟ على ديد، وانت شغال الناحيه الثانيه عادي. عندك هنا في ذان، عندك هنا في وين، فانت شغال هنا على الباست مين يا حبيب قلبي؟ الباست سيمبل بمنتهى البساطه. ويبقى انت فهمت جدا انت اتعاملت ازاي. عايزك دايما تعود نفسك، انت دايما وانت شغال على الماضي التام، شغال على الماضي البسيط، خليك واعي. في تصريف ثالث مع الماضي التام انا هختار هاد. في عندك مصدر خصوصا مع الجزء ده، اخد بالي من ده، يبقى ضد وفعل وفي المصدر بتاعي. اوعى بالله عليك انك تقع في اي نقطه من النقاط دي. اتفقنا وتبقى فاهم كويس جدا. وصلنا لنهايه الماضي التام. اتمنى ليك انك تبقى فاهم كويس جدا تتعامل مع زمن خطير جدا زي الزمن ده ازاي. ما تنساش حته ان انا قلت لك ان الروابط دايما الزمنيه زي افتر as soon as وبيفور باي ذا تايم اللي انا قلته، طول ما هم موجود معاهم
مضارع بسيط او مضارع تام present simple او present perfect، يبقى لازم الناحيه الثانيه من الجمله ان يكون عندك في مستقبل. فخد بالك اوعى تنسى انك تقع في حاجه زي ديت. لو انا وقعت في حاجه زي دي معلش انا اسف، يبقى انا دمرت كل اللي انا عملته. ما انساش بقى اخد بالي، مش ان انا انسى وانا قاعد في الامتحان او قاعد في البيت بذاكر ان انا داخل في الامتحان كل اللي انا فاكره في الامتحان ان انا هدخل اقع. لا يا مستر انا واخد بالي ان انا مش لا، انت ما انتش ناسي انك هتقع، لانك فعلا هتقع لو انت ما اخدتش بالك من كل التريكس اللي انا اخدتها وشرحتها بالتفصيل ايه معاك ان شاء الله. الماضي التام بمشيئة الله سبحانه وتعالى هندخل في حلقة جديدة وشغل جديد بمشيئة الله سبحانه وتعالى وزمن جديد، وان شاء الله احتمال كبير يعني ان شاء الله ان الفيديو اللي جاي هيكون عن المستقبل، لان بيعمل ربكة جامدة للطلاب الثانويه العامه ان شاء الله يعني ان شاء الله بمشيئه الله سبحانه وتعالى. اتمنى لكم التوفيق، واتمنى لكم ان شاء الله تكونوا في صحه كويسه، وتتمنى من نفسك ومن ربنا سبحانه وتعالى انك انت تتمنى من نفسك انك تكون افضل، ومن ربنا سبحانه وتعالى انك تبقى افضل واحسن ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين، واشوفكم على خير بمشيئه الله سبحانه وتعالى.